أول مرة أشوف وأعيش رمضان في بيروت، يعني روعة. أنا بصوم برمضان لأنه حلو، وبصير بتعاطى إنه بحس كيف الفقراء بيصيروا، وكثير بحب رمضان. بيعزموا لدعموه لعنده على الإفطار، كانتوا فيها كثير حلوة. ما في أحلى من أجواء رمضان بلبنان. رمضان بلبنان هو شهر العطاء وشهر المحبة، شهر كل العالم بتكون كتير مبسوطة فيه، يعني هو من أحلى الأشهر على قلبي صراحة. وهون نحن اليوم بفانوسي عاملين شيء كتير حلو. برمضان بنجتمع مع أهلنا وبنفطر مع بعض وبنقرأ قرآن. رمضان كتير حلو بلبنان. فرمضان هو عن جد الشهر يلي بيجمعنا مع بعض، ونحن كل السنة بننطره مناطرة عن جد، والكتير حلو الجو هون ونحن عن جد كتير مبسوطين. هلا أنا بحب كتير رمضان بلبنان. رمضان كريم وواضح. رمضان كريم. أول مرة أشوف وأعيش رمضان في بيروت، يعني روعة. I'm enjoying. بهيدا الشهر أكيد أنا بدعي كل العالم ليصير عندهم المحبة والتسامح، ويتذكروا إنه نحن لازم بهيدا الشهر يكون في العطاء. رمضان كريم واضح من لبنان. رمضان كريم واضح من لبنان. كل عام وانتم بخير وبصحة وسلامة، ورمضان كريم عليكم. العنود الحربي من واضح. هابي رمضان واضح.